شجر الدر ما اسمهاش شجر الدر، اسمها شجر الدر، احنا عارفين، ولكن احنا اخترنا الاسم بالتاء المربوطة زي ما بننطقه في مصر. شهرة شجر الدر في مصر هي شجرة الدر. اخترنا اسم الملكة أدارت 87 يوم في تاريخ مصر بإيد من حديد علشان ننقل الأكل المصري من المحلية اللي احنا عارفينها كلنا للعالمية المشرفة، وده دورنا.